الفترة دي بتعدي عليا صعبة أوي يا جماعة. للأسف يا جماعة جايلكم بخبر وفاة إبراهيم شيكا، توفى النهاردة الساعة 7 الصبح. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. حاسس بانسداد أو نفس الأعراض اللي كانت عندي قبل العملية. آخر كلمات الراحل إبراهيم شيكا لوالدته قبل وفاته بأيام. أعلنت منذ قليل بتول أخت إبراهيم شيكا لاعب نادي الزمالك السابق وفاة أخوها خلال ستوري شاركتها على حسابها الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي انستجرام، وكتبت: إبراهيم شيكا في ذمة الله. واللي كتير ما يعرفوش عن إبراهيم شيكا إنه كان بيعاني من الإصابة من مرض السرطان في المستقيم، وكان بيخضع لرحلة علاج طويلة في المستشفى. واللي قاله إبراهيم شيكا لوالدته قبل وفاته بأيام كان نشر على حسابه الرسمي صورة بتجمعه بوالدته على حسابه الرسمي فيسبوك، وقال: كل سنة وانت طيبة يا أمي، ربنا يديك الصحة والعافية، وربنا يخليكي ليا ويشفيني ويقدرني إني أسعدك يا رب. وكمل كلامه وقال: ربنا عالم إن كان نفسي أفضل بصحتي عشان أفرحك، بس ربنا كبير، كل سنة وانت معايا وربنا يخليكي ليا ويسعدك يا رب ويديك الصحة والعافية، كل عيد وانت أطيب إبراهيم الجمال الشهير بإبراهيم شيكا توفى عن عمر يناهز 28 سنة، وده بعد رحلة مريرة مع مرض السرطان خاضها بكل شجاعة، وكان بيلعب في صفوف قطاع الناشئين في القلعة البيضاء، إلا إن أصابه مرض السرطان ووقف له بالمرصاد وما قدرش يكمل مسيرته في الملاعب. وموهبته الكبيرة اللي فرضت نفسها مع ناشئي النادي الأبيض، كان وقتها بيلعب في مركز الظهير الأيسر، ولفت الأنظار بأسلوب لعبه اللي بيشبه نجم الزمالك شيكابالا، وده اللي خلاه ياخد لقب شيكا. وتزامل شيكا مع نجوم الشباب مواليد 1997. يا ريت كلنا ندعيله بالرحمة والمغفرة.